علامك منكد يا صميطة، شو بيه؟ بالله يتركني بهمي يا زلمة، المرأة منكدة علي عيشتي يا زلمة، أقسم بآيات الله لسانها أطول من يوم الأحد. له له يا صاحبي، يا ريت الدنيا كلها نسوان يا زمن، نسوان نعمة من عند ربنا يا رجل. رد رد عخوك والله ما تندم. ما هو واضح إن النعمة، والدليل إنك لحد الآن أعذب. فكك فكك، المهم اسمع، انت بس تشوفها هيك مدحها، ظلك مدح بيها. لو اي زلمة اقول لك، لو تسوي لك شاي قولها شكرا، يسلم ايديك اشي يشهي. قولتك ينفع معها يا زلمة؟ جرب، انت خسران. تمام تمام، اشوف الليلة شو راح يصير معي. انا اسوي زي ما زميرة قال لي بالضبط، لازم امدحها كلها. الله الله، ما هذه الدجاجة الشهية، إنها تذوب في الفم ذوبان، ورائحتها واصلة للميدان، لا ما الميدان بل إلى بيت أم حمدان، أنحن زوجان أم قردان؟ أنا آسف بس على القافية على القافية. حبيبتي كأنك عصبتي بزيادة بعد ما مدحت. سمى الهار إن شاء الله، محل ما يسري يحري إلهي. ولك أنا صار لي 5 سنين أطبخ لك، عمرك ما مدحت أكلي، وبس جارتنا اللي على الطابق الرابع ومعبير جبتها صرت تمدح بيها هسة. أنا آسف يا عمري، والله ما كان قصدي. تذوب في الفم ذوبان ورائحتها واصلة لبيت أم حمدان، ونحن زوجان أم قردان. يا زلمة والله لصمت وجهك بالحذيان. حسبي الله ونعم الوكيل بيك يا زميرة، ألف ليلة ثلثين المراجل.